Hi مستر قاسم. اهلا وسهلا. نحن وين اليوم؟ بمطعم كينا صيدا. اذا بتشوفوا شو شفنا بتعرفوا ليه كينا، شو هاللقمه الطيبة وشو هالقعده الحلوة، دغري حد النهر، خلي تليفونك بايدك، بلشت حلقتنا، يلا بينا. جيت انا ورورو. انا والله الرجال بده يكون رجال ببيته. اسمعني شوي، اسمعني، يا بتفرض وجودك يا انت ما خصك. الرجال بوجوده مش بشواربه. انت البيت، انت السند، انت كل شيء. خليك رجال شو لكان. يلا bye. شو يا عمري؟ شو يا قلبي؟ شو يا حياتي؟ شو يا عمري؟ شو عبالك فواكه؟ شو انا اللي بحبك مش انت اللي بتحبيني. ايه يا عمري؟ هذا الحب مخبي يا نورو يا سوسو يا كوكو. حياتي حياتي انت حياتي. خليني اقول لهم اجي يا عمري انت حياتي حياتي. هات يا مات مات. نزلوا لنا فواكه يعملوا معروف. okay ايه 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 اجا اجا. okay ماشي ماشي. شو يا رورو؟ شو يا حياتي؟ يا حياتي يا حياة عمري انت يا كوكو. بتعرف قد بحبك؟ انا اللي بحبك. بموت فيك. انا بموت فيك. انا اكثر. حياة عمري انت. انت عمري. هلا جهاد هو مرته بالبيت، قلت له كون رجال، قلت له كون زلمة، بس فوت على البيت كسره. ممنونك ميرسي يا حبيبي. هلا الي؟ كلنا اليك يا حياتي. يلا طلبت لك ارجيله ولك surprise. عن جد؟ حياتي. I love I love you too يا قلبي، يا عمري انت، يا قبرني يا قبرني انت. لا لا يا حياتي ما راح طول. اجا اجا. هدول لمين؟ لا انا. يا حياة عمري، يا حياتي انت، يا حياتي يا حياتي. قد ايه انا بحبك؟ انا اللي بحبك يا عمري. شو فيها تطلع يا زلمة؟ عيب. okay تكرم عيونك. عيب. امرك ريس. امرك امرك تكرم عيونك. هلا بالنظر ما بنحجب. حياتي الحلوين مثل عيونك. حياتي. معلش يا حبيب، خلينا على الطاولة يعني، معليه انه ايه sorry يعني، بس انه ايه وهيك. هذا جهاد على انه مرته، قلت له كون رجال كون زلمة، الرجال مش هيك ببيته بيكون، بدك تفرض وجودك. اكيد اكيد يا عمري. اشتقت لك انت عمري يا نونو يبي يا كوكو. حياتي حياة قلبي حياة قلبي. نحن وين؟ نحن بكينا على النهر دغري، قد النهر هذا بحبك. حبيبي قلت لك امبارح مرتين ثلاثة ما الشغل شغل كثير يا عمري. الجهاد هناك منه زلم منه رجال يعني، قلت له بس ادعس الارض طلع المي من الارض، يا رجال انت. يا ريت كل الرجال مثلك حبيبي. شفتي شو؟ يا ريت كل الرجال مثلي. كل النسوان مثلي كمان. حياتي انت ما في مني. اكيد. حلو الوفا. اكيد انا اوفى بنت بالعالم. الله يخليكم لبعض. نعم. الله يخليكم الله لبعض. يحفظك، بس انت هلا شيء اذا عيب خلينا. عيونك يا رب. حقك علي. ايه جهاد، هي من الاخر منك زلمة انت، منك زلمة. خليني احكيك من برا جاي. انا قد ايه بدي احملك؟ طب انا قد ايه بدي احمل فيك؟ لك انا لك الدلع، لك انت اجا اجا. خلص انا بعلمك شو بتعمل، انا بعلمك. بدك تكون زلمة، بدك تكون زلمة ذكر. ايه شو في حبيبي هالتطلعات؟ شو في عم تطلعوا معكم نسوان؟ لشو عم تحكيني؟ احكيها الها. عيب. لشو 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 عيب. انا عم بقول لك شو عيب. انا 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 والله ساعة بتخونك. عيب عليك. انا عم بقول لك، انا عم بقول لك عيب عيب. مش مزبوط عيب، عشان تطلعوا له فيه. انت كنت ساعة بتبوسها. عيب عيب. هو عم يبوسها ولا ايه عم يبوسها؟ هو عم يطلع فيها. هو عم عم يطلع. تخونك معه للرجال. هي عم تخوني ايه معه. عم تخونك معه. انتوا عم شفتوها؟ ايه شفناها شفناها. ايه وهيدي الكاميرا علي. وهيدي الكاميرا كمان عم تشوفكم. تليفونك بإيدك الأسمر يعطيك مزاج يروق لك يومك. شوفوا وين لقينا كينا. مستر علي، bonjour فارس. نحن اليوم بكينا بمنطقة صيدا، صح؟ صح. يعني بجنب النهر. 100%. نحن على النهر، يعني شيء بيقهر قهر. خبرني شوي بشو بتتميزوا، ليه العالم بتقصد كينا؟ العالم تقصد كينا بلقمتها الطيبة، عندنا التبولة غير شكل، الكينا salad نحن كثير مميزين فيها، عندنا الروكا مشروم كمان كثير مميزين فيها، عندنا ال appetizers، الحمص، في كثير قصص موجودة بغير محل، بس تتميزوا بالنكهة، بال secret sauce، بالقصص. 100%. إذا بده يتواصلوا معنا على أي رقم، بس كبوس كبسة. كان بدي أقول الرقم. عندنا نية، عندنا international حضرتكم ولا عم تحكوا Lebanese؟ Lebanese، بس Lebanese. Lebanese. عندكم أرجيل؟ عندنا أرجيل. يعني بتيجي بتقعد على النهر أرجيل، بتتغدى أو بتتعشى، ومن بعدها فيك تتمشى لأنه في نهر. أكيد. طبعا حاسحب الكفوف. سؤال، هاي شو؟ هيدي كينا salad. هاي كبة عليها؟ كبة. معقول شو بدي آكل؟ قوية. Wow. خلي تليفونك بايدك، ما نحتوي عليكم، بس لتعرف انا شو عم بحكي. روح.